نعم، كما شفتوا الحضور، ما جاوش كلهم. في 18 actionnaires جاو غير ثلاثه، كانوا ثلاثة حاضرين. ايوا، اللي هذا كما حنا نقولوا ال quorum n'a pas été atteint. كان لازم علينا باش نعاودوا reporter حتى le 16 ان شاء الله. هادو انا ما ندخلش لي في الشرع، mais حنا نديروا خدمتنا. جمعيات العمل لازم حنا نديروها، كان code de commerce نتبعوه ونديروا عليه. نعم، كان هذاك الشيء اللي رانا نستنوا فيه باش يكون تنازل من كل كاع les actionnaires ان شاء الله، كاع كلهم يتنازلوا على les actions تاعهم للهاوي باش نرجعوا الهاوي هو يكون ان شاء الله majoritaire ان شاء الله. على حسب اللي كان commissaire aux comptes ورجال القانون، قال لك اللي قالها يكون اكثر من 15 يوم. شوف، احنا في القطاع القانوني غادي نخلوها تصالح اللي vraiment les concernés بالقانون. بصح la décision تاع الوالي، الوالي عندها الصح. الوالي قال لك من دوك هاد les actions ماشي كاع باينين ومخلين الفريق وحده، خاصة كما على بالكم باللي من اللي بدات هذا الموسم هذا راني غير انا وحدي في الفريق، ما كانش واحد اخر معايا ولا اللي ما في التموين في كل شيء كاع. اللي هذا وراهم des actionnaires الا يجوا يقربوا ويعاونوا الفريق مرحبا بهم، ولا ما يجوش ما يوخروا، ils se désistent السياسه. هذا مكان، c'est tout.